والناس ديال السفارة باش نديروا الحلال ونديروا سميتو. قالت جبتيني حتى سميتو، قال هزيتي باليستك وصلني للمطار. ها انت شوف باش تعرفها تتلاعب. هذيك راه ماشي honnête، راه ماشي تنشكر ولدي، راه تنقسم لكم فمي بالله. شي دوك اللي راه les vidéos ديالها كاملين، راه اكبر كذابه واكبر جراهمية شفتها على وجه هاد البسيطة هذه، وجه الارض، اكبر كذابه. ومن هنا من هذا المنبر الناس بعدا غنوجه لها واحد القضية اللي كنت تتفرج في هذا ال live، قول لها شي ديك الغلطة، ديك la faute اللي درتي في فرنسا ديال الخيانة الزوجية، قول لها راه عندك الزهر تلقيتي في فرنسا، راه شي هذيك الديكور كون درتيه مع اسامة في المغرب كون قتلك، كون راك انت دابا تحت الارض. ولا سير عندك الزهر جيتي بقانون ديال فرنسا واسامة برد وجا وكلاها في صحته وما دار معاك والو. انت على ديك الزر اللي درتي راه ما خصكش تبقى كاع تطلع في ال social media، راه بغا وجهك قاصح، عندك كماره صحيحه تتباني في ال social media. وهذاك خينا باقي عندي التليفون ديالو، هذاك داك الجزائري اللي نصبتي عليه انت وامك باقي عندنا التليفون ديالو. حنا راه ولاد الناس، راه ماشي غير شي اسامة جا وما بقاش يحمل فيك الشعرة، راك درتي انت شي حوايج اللي ما يبقاش يحمل فيك الشعرة، راه داك الشيء اللي درتي راه ما تيديروش الناس. واش عباد الله الدري باغي تحمق على بنته. اولا سميتو بعدا بلاتي باش ما ننساش، ملي كان اسامة في سبسه وهي غتولد، واسامة مسكين معصب وباغي يشوف بنيته وهي ما بغاش توريها ليه، ما بغاش توريها ليه، وتزادت البنت وباغي مسكين يعدل لها في ودنيها وطفات عليه التليفون، صافي طفات عليه التليفون. وبعدا قبل ما يمشي مازال اسامة في المغرب، راه اسامة عنده واحد الفيديو، راه هو وقيلا ما بقاش، راه عنده واحد الفيديو، راه هذاك الفيديو راه خصو يتلاح، واحد الفيديو دايرو هو مسجلو بينو وبين راسو، تيطلب الله سبحانه وتعالى تيقول يا ربي يسهل عليا في المغرب، وتيقول يا ربي يسهل عليا وهذيك السيدة واخا دارت معايا هكا ما تعاديهاش، تيقول الله ما تعاديش ديك السيدة حيت عامله ببنتي. شوف الطيبوبه ديال هاد السيد هادي مع ديك خيتي بوحدو، ندير فيديو راه عنده ويوريه لكم الناس تقولوا انا تنكذب، تيقول يا ربي تسهل عليا بلا ما تكونش هذيك في طريقي، وهي الله ينجيها لبنتها تبقى معاها. انا راه انا ملي شفت داك الفيديو بكيت، انا بكيت في داك الفيديو. هذيك السيدة اسيدي، هذيك السيدة راه ماشي honnête، هذيك السيدة مريضه نرجسية. انا نعاود لكم واحد النهار شنو درت لنا في واحد ال clinique، ولدي مشى غيفتح ودابزات مع الفرمليات ديال ال clinique كاملين. علاش هادو هما اللي غادي دابزات مع الفرمليات ديال ال clinique كاملين؟ مريضه مريضه، مرا ما يقدرش ولدي يستحملها، مرضت ليا ولدي مرض بالاعصاب، ولدي ملي يكون معاها تيوليو يشدو des cauchemars، تيشدو des cauchemars. مرضاتو مرضاتو مرض ولدي، ما كان عنده حتى شي حاجة، ما كان تيدير حتى شي حاجة خايبة. دخلت في حياته ديك خيتي مرضاتو، ردات اسامة واحد اخر. سمعوا نقول لكم، سهل على ملي وصل للسبسه بقات تضرب في خاضها، خرجوا عليا والديا، دابا عاد بنتي كبير في عينيهم وبنتي راجل، دابا عاد بنتي عين كدا وهادي وهادي وهادي. وانا معني وانا سميت ديك الساعة مسكين لاح راسو في البحر، لاح في سبته وضرب البحورات وكدا وهادي، ودابا راه في ال centre هو. عاد تقول ليه كبرتي في عينيا، اكون ماس غتقول لي انا راه كبر في عينيا، ها اليهودية كون مات تلاح راسو في البحر بين الحياة والعاد كبر في عينيك انت وتريكتك. ما عليناش، بقات تتحايل عليه وداك الشيء وكذا. انا قلت له شوف بابا ملي دابا عندك معها البنت وكذا وهادي، سير عندها ربما تغير هذيك السيدة وكذا وعلى وجه هذيك البنية وكذا وهادي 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 وهادي. بقيت مورك عليه انايا، مشى لعندها درت له داك الاستقبال ديال كذا وهادي، وتدير les photos تتصور، فين ما يدير شي partie تتصور. اقسم لك يمينا وانا مع دماغي تنقول هاد خيتي هادي راه غتدير له les souvenirs اللي غيبقاو مع بنته. هاد خيتي راه ماشي عينيها في شي حاجة ديال بصح، كل ساعة هي تتصور تتصيفط ليا، كل ساعة تتصور تتصيفط ليا. شنو دارت هي؟ هي ما عندها l'expérience، اسامة مسكين aucune expérience، هي déjà mariée، شداتو وخلاتو تا ولف البنية. شوف الفيلم كي داير، مدرسينها هي وامها. غنعطيو لمو واحد المهلة ديال 3 mois بيد ما يدخل البنت في دماغه ويدخلها في قلبه وما يبقاش عنده الفراق عليها وكذا وهادي، ونهزو لبوه un coup. هادشي اللي داروا لاسامة بالضبط. صافي. وهي لحقاش ما تتخدم ما تتردم ما والو، تتدبر على راسها بطريقة غير شرعية. خص اسامة ما يشوفش داكشي. باش نزيد ناكد لكم هذه المعلومة حيت هو ما عارفهاش، هي ما بغاش تخليه معاه لان الطريقة باش تدبر على الفلوس ماشي خدمة honnête، تدبر على الفلوس بطريقة بلا ما نبدا نخسر الهضرة. هذه هي باش تخدم هي. راه شو كي دايرة كاملة ب les tatouages. دابا ديك بنادم اللي تيكون كله tatouages كله كدا وهادي. وقبيله تنتفرج في واحد ال live تستعطف الناس تقول لهم وانايا مشيت درت عملية في تونس، درتي عملية على القلب. علاش درتي عملية؟ درتي عملية ديال التجميل باش تنفخي صدرك لان ما كان فيك ما يتشاف، هكاك وكان قابل عليك. درت عملية، مشيت درت عملية ديال التجميل وخمجوا لك صدرك، خمج ليك، وجا هو قابلك شي يومين ولا ما نعرف، بقات فيه بنته. ما تبقاش تستعطفي الناس بالكذوب، انت راه كذابه، راه تنعرفك اكبر كذابه. انت غير جيتي بعدا عندنا للمغرب لهنايا، اول سلوكية طلقتي عليا قلتي لي راه مصاوبه ال permis، تفرشاتك امك قالت لك ما عندك لا permis لا والو. ما عليناش، النهار اللي غادي تبغي تخرج اسامة من الدار تنقسم لكم في امي بالله العظيم اللي شانو عظيم اليوم الجمعة، وهذا النهار تنقص ليا من عمري الا ما هزات لي مسكين باليستو وجرات عليه ودارت لي appel vidéo. شوف ولدك انا تنجري على امو من الدار، هاكا appel vidéo تنشوف ولدي انا هز باليستو وغادي خارج للدار، خارج للزنقه. هذيك خيتي هادي اللي تتستعطف الناس وتدير وكذا، جرات عليه appel vidéo. ما عليناش، الدري مشى خرج، هضر ما تنهضرش ماشي معاه، خرج الدري مسكين من عندها ما استقبلو تا واحد. انا عندي عائلة في فرنسا، انا راه عندنا correct، تا واحد ما استقبلو. تصور عرفتي راه اوروبا، انا راه مجربها، راه انا راه مجرب، وتا واحد ما استقبلو. صور السيد باليس ومسكين جامع كريطنات وجامع كدا، وهادي اول مباته ديال اسامة غيبات في واحد البلاصة. حتى شوف الله سبحانه وتعالى غيطلع واحد الدري سميتو المهدي قنيطري، الله يعمر له الدار من هاد ال live هذا. واحد الدري غزال قال لي خويا اسامة اجي، عطاه دار، عطاه دار سكن فيها صاحب محسن. هاد الدري هاد المهدي راه صاحب محسن وطواط، عطاه دار سكن فيها. هو مع مازال مبرزط مع بنته وديك ديال سميتو وكدا وهادي، غلط واحد الغلط مشى وراها الدار. راه عنده des vidéos مشير عليه بقرعه، عندي مشير عليه بقرعه، قرعه وقلت لي راه عنده هاد les vidéos كاينين، الا بغيتي نقول لك انا تنكذب راه هو يوريهم لكم اسامة. راه عنده des preuves خايبين، راه عنده واحد اللعبة. واحد النهار غتمشي تكتب له بنته في السمية ديالو، كانت هي دايرها بسميتها. بعدا اولا قال لهم سميو البنت ليلى، كذبوا عليه قالوا لي راه سميناها ليلى، ملي مشى لقاها سميتها نجمه. فهمتي زعما ديك ديال انت راه لا تعتبر، انت راه انت لا تساوي شيء. ملي زيرها وكذا وبان الاب وهادي وسميتو، مشات داتو la mairie باش غتحيد ديك الشماخ، كنيتها هي الشماخ، وغيدير هشوش اسامة. ملي دارتها وخرجت من la mairie نادمة، اقسم لك يمينا راه واحد التصويره راه عند اسامة، راه مية بنتها في البركاصه ديال الزبل حاشاكم، كروسه، راه قالت لي هاكا بنتك ورماتها في البركاصه. هادشي راه عند اسامة بالدليل، راه عنده في التصاور، تصاور رمات بنتها في البركاصه بديك الفقصه. علاش دارت السمية ديال اسامة في سميتو؟ ما عليناش. تبعاتو لهاديك الدار اللي عطاه داك الدري المهدي، حيحات عليه تما وبغات تجيب له البوليس، وكان اسامة غير تجبد له البوليس بحال هادشي، فهمتي؟ راه c'est normal، كان يلاه جاي وتيخاف وما حاجة. نصحح هاد المعلومة دابا، هي فاش كانت فاش بقات تخرج فيا عينيها وكذا، حيت عارفاني ما نقدر ندير والو. فاش كانت في المغرب راه ما كانتش تقدر تخرج فيا عينيها، تتشير القرعة ولا كتغوات ولا كتجي عندي للدار، حيت عارفاني خايف من البوليس. علاش خايف من البوليس؟ parce que عارف راسي بلي انا هي الورقة الرابحة ديال بابا. الا مشيت رجعت للمغرب ضعت لا انا لا با، فهمتي؟ عارف راه كنت ديك الوقيته انا كنت عارف راسي بلي انا اللي غنصوب. بلاتي اسامة من بعد بقى تيفكر باش ما باش بقى تيفكر مسكين باش غيمشي لباري. تصور عباد الله، تصور صاحبي واحد غادي يمشي لباري 0 درهم وما عنده حتى ريال، وغادي لباري مدينة كبيرة وخصو يكري وخصو يدير وخصو هادي وخصو هادي وخصو هادي وخصو هادي. مشى عند واحد الاخ ديالي عطاه واحد 300 اورو، مشى طلع بها لباري، بدا بشي حياة. مشى عند مشى بعدا عند واحد خويا في نونط، من نونط عاد رجع ما عجباتوش نونط، من تما غادي يمشي غادي يبدا الحياة ديالو في باري. ملي مشى لباري راك تعرفوا باري كيفاش دايرة الحياة ديالها وكيفاش الكرا فيها وكيفاش هادي وكيفاش هادي وديك سميتو. عرفتي شي هاد المدة هادي كاملة وما تفكراتوش، حيت عرفات اسامة 0 درهم، ما تفكراتوش، ما تفكراتش البنت يعطيها النفقة ولا يعطيها داك التخرميز دابا تتقول وداك كدا وهادي داك الشيء كاع ما تفكراتو. داز عام وعام ما عمرها تفكرات اسامة. واحد المرة عيطات عليه غتدخلو في واحد dépression كان غيموت، كون overdose. كذبت عليه قالت له انا راه غنتزوج، انا غندير، انا هادي انا هادي، هذا جاتو بحال في شكل كدا هادي ديك الصدمة بقات. المهم ورك على راسو بداك الشيء ديال داك التخرميز. بلاتي نفكرك حيت راه بزاف ما غنساليوش. فاش مشيت لباري وقلت نعس في الزنقة وبزز باش لقيت بيت، يلاه كريت فيه 15 يوم هي تقول لي خرج من البيت. انا نكمل لك ما تنساش هذه، حيت هذه المرة الاولى اللي مشيت. قالت له خرج من البيت واجي. المهم عرفتي شنو كانت دايرة ليه؟ شي كانت دايرة ليه بحال شي لعبه، فهمتي؟ تتمشي على مزاجها داك الشيء اللي وديما تتخرجو هو اللي fautif، ديما تتقول لك راه هو. تكريت وهي تقول لي خرج من البيت، صافي طلق داك البيت واجي تشوف بنتك، راه بنتك وجلس حدا بنتك وصافي. قالت لي انا نتبدل وما يبقاش فيا المشاكل وما نبقاش نكمي الحشيش وما نبقاش نشرب وهادي. رجعت جلست يومين 3 ايام عاوتاني خرجت من الدار، فهمتي؟ هي شنو الحلاوة ديالها؟ هي تشوفني انا في الزنقة، تشوفني مكرفس، هي الحلاوة. le plaisir ديالها راه ما تجيش تدوي على النفقة كون كنت مكرفس، ما تجيش تدوي. هي ال plaisir ديالها تشوف اسامة مكرفس، شي عندها هي un grand plaisir، هي اللي تريكسها تشوف ولدي مكرفس. انا راه ولدي دار معاك زوينة، راه ولدي دار معاك الرب ديال زوين، راه ولدي انت راه ما تستاهليش بعدا حتى تولدي معاه، راه حنا راه على حساب الوراق وعلى حساب التصوفي، على تحب تداك على زينك، راه لا زين لا مشي بكري. راه تا العائلة ديالهم راه شنقول لك، راه عائلة تتشطح على ازنافور، فهمتي؟ راه ما تعرفوا والله لا عند الشيطان لا والو، عرفتي مدخلين في الشرك. انا نقول لكم واحد القضية بمناسبة، شي غير اليوم جا عندي واحد الدري الله يعطيني شي مصيبة وهاد النهار والهليد، جا عندي واحد خينا دابا، عرفتي شنو قال لي؟ قال لي جالس حدا واحد الواد في مكناس، عرفتي قنيطره مع مكناس، في واحد الواد واحد الطوموبيله 1059 1059 غتلوح مشه، هذيك المشه غتبقى غادية تتجري تتجري تتجري، غتجي حتى حدا داك الدري وغطيح. الدري جا عندي حتى للدار. غدا غنصيفطوا لي فيديوهات، غدا غنصيفطوهم ان شاء الله بحول الله. فيديو هذيك المشه حلوا لها فمها تيسيل بالدم وشادها خيط من هنا، حلوا لها فمها، خرجت الصورة ديال اسامة. وهذا ال message راه موجه لك انت يا الشريفة، شي انتيا وداك الدجال ديالكم وداك الشيء، هذا الشيء راه حنا عارفينه. شي دوك les cauchemars اللي تيشدوا ولدي وتيمرض خطره خطره وكذا، راه نتوما، راه انت سحاره، انت امك، انا تنقولها لك، نتوما دريكه سحاره. اسامة ما تشدلكش، بغيتي تشدوه بطريقة ديال التعويض. وما تنسيش بان اسامة راه منقوش عليه الله في ودنيه. شوف ديك المشاجات وتقيت التصويره ديال اسامة حدا دري تيعرفوا. عباد الله راه معجزه هذه، معجزه معجزه معجزه، خصك تعرفيها. راه اسامة الله ناصره، فهمتي؟ اسامة الله سبحانه وتعالى تيحبو لحقاش تعذب صغير، تفهمي هاد القضية هادي؟ الله سبحانه وتعالى ما يخليش اسامة تتعذب حياته كاملة، راه تعذب ما فيه الكفاية. راه مو مات هو باقي صغير، فهمتي؟ ما غاديش تزيدي عاد انت تعذبيه بديك ما تعذبيهش، ما تقديش عليه، لانه والله معاه، فهمتي؟ وانتي وتريكت كاملين تتجريو اسامة على الحماق، على بغيتو ديروا ليه شي حاجة باش ترتاحوا. اسامة ما بغاكش، اسامة ما بغاكش عباد الله، لحقاش اسامة عرفك. شي اسامة كون لقى فيك شوية ديال الضو راه كان غيدير بسميتو بوجه ديك البنية. ولكن راه انتيا راه pas de pitié، راه داكشي اللي درتي راه انا بواه ما بقيتش نحمل فيك الشعرة، ماشي حتى انا غنكون راجلك، انا غا عكوزك، نكرت ما بقيتش نحملك. داكشي اللي درتي انت وامك وفرشكم داك خيره في ال live، واش نسيتي ولا صاحبك بنادم نسى؟ صحح واحد بلاتي بابا، نصحح واحد المعلومة ديال تقول لهم ما بغاتش بنتي، ما بغاش بنتو. المشكلة الدراري اللي علاش ما بقيتش نبغي بنتي، تتخليني حتى تنمشي تنولف بنتي، تتحيدها ليا المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة. واحد الوقيته وليت تمشي ما تنقدرش نشد بنتي حيت عارف غدا غادي تحيدها ليا، فهمتي؟ هادشي علاش ما بقيتش نقلب على بنتي، parce que حيت وليت كنمشي عندها كاع للدار ما تنقدرش نشوف بنتي، ما تنقدرش نقيسها، فهمتي؟ حيت عارف غدا ولا بعدو غادي تحيدها ليا، فهمتي؟ يعني هادشي هذا ما يحسش به بنادم ما والدش، فهمتي؟ واش ما عرفتش واش بنادم غادي يفهم، ولكن راه هكا. شوف اسامة بابا كاع، شوف اسمع نقول لك واحد القضية، وبنتك تكبر وراه غتعرفك، غادير هاد القضية في راسك، اسمع غتكبر وغتعرفك بنتك وغتعاود لها الحقيقة. بلاتي اقسم لكم بالله الله يعطيني ال cancer، انا الدري غادي نهضر معاه ما هضر معاه ما والو، بحال يلاه غادي نهضر معاه انا ندير راسي ما في راسي والو، يا ربي غير يجاوب، يا ربي غير يجاوب. دير mute يا محسن، دير mute ودير block mute. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. الو بقى معايا دقيقة يونس. محسن دير mute الله يحفظك، دير mute، ديروا mute لمحسن. والله ما هضرت معاه، الله يعطيني ال cancer ما عارف دابا انا فرا ما فراسي والو. الو السلام عليكم. خويا اسامة انا شارك. كي داير اخويا يونس؟ هاني ليك وحشة، الله يحفظك. شنو اخويا يونس داكشي اللي الله يحفظك داكشي اللي اسامة هضر معاك الوالد ديالك؟ لا باغا قال لي هضر مع يونس، انا دابا يلاه نهضر معاك. راه قبيل هضرت مع حاتم قلت له يدوز لي اسامة. شوف اخويا واحد الدري عشيري مكناسي، ها فهمتيني، جا عندي قبيلة كذا هادي قال لي اخويا راه جيت نسول على اسامة، انا ما بغيتش ندير، قال لي بغيت دارو، باش ندير داركم. قلت له شنو كذا بقيت عليه حتى قال لي شنو قال؟ كاين شي مشكل؟ قال لي لا والو بغيتو. قال لي اخويا هو دابا ولد مكناس، البارح مريحتي يشرب في مكناس. كتسمعني يا اسامة؟ مريحتي يشرب، قال لي وتبان لي واحد الطوموبيل جات لاحت خنشه، فهمتيني؟ قال لي قلت لي كتحرك، مشيت حليتها كذا هادي، ما انا سكران مشيت حليتها ولا نلقى مشى فيها مشى مخيطه لها فمها ولا عيبات، فهمتيني؟ قال لي مشيت حليت لها فمها كذا هادي، جبدت ولا لقيت التصويره ديال اسامة دري ولد دربو، فهمتيني؟ لا اسامة انا ملي قال لي هكا خليني سمعت القضية فيها كذا، قلت له خويا انا بني بحال هكا مشيو عند الوالد ديالو كذا، طلعت عند الوالد ديال قهوة اكادير كذا، تلاقيتو عاودت له شنو كاين. المهم قلت له انت باش تكون عارف ديك الساعة شوف شنو، مش عارف شنو دير انت وكذا. فهمتك اخويا يونس، فهمتك. وكاين شي رحت صورت فيديوهات العباد، والبارح الدراري كان هنايا كريساو هنايا، لا قال لي راه ارجع للكناس نصيفط لك التصاور ونصيفطهم للوالد ديالو والعيبات فيديو وكلشي. صافي اخويا يونس، الله يرحم لك الوالدين، عمري نسالك هذا الخير. اخويا دير حسابك نتايا وتعرف شنو كاين، فهمتيني؟ صافي الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. كاين الطوموبيل ديال قنيطري، matricule قنيطري، فهمتيني؟ صافي 59. صافي اخويا اسامة، صافي الله يحفظك، ربي معاك عشيره، الله يسهل عليك اخويا اسامة. الله عليك عشيره. الدراري الا كنت انا متفق على هادشي ولا هادشي عارف فيه شي حاجة، بغيت ربي يعطيني ال cancer، بغيت ربي يعطيني السيدة، بغيت ربي يعطيني كسيده، بغيت ربي يقتلني، بغيت ربي يعميني، بغيت ربي يحيد لي الصحة، بغيت ربي يحمقني، بغيت ربي يحمقني. فهمتي؟ الا كنت انا عارف هادشي هذا ولا متفق مع هاد الدري ولا هادشي دايرو بالعالي، فهمتي؟ وانا هنا غنحبس، فهمتي؟ انا هنا ما نزيدش نهضر حيت صافي.